يا جماعة راني جاي. اوه هاي صونات، لازم نزرب شوية. ردوا بلينا ولا واش؟ راني pressé بزاف، ما تخافش كلشي يجي normal. صباح الخير يا ولادي، غادي نقريكم حاجة عمركم الا شفتوها. نهار كبير هذا، شحال مليح ال surprise. هذه هي المديرة اللي قلت لك عليها، شحال واعرة. زعما les élèves تاع قادرين عليها ولا والو؟ ولا راني شاكة برك؟ Je suis sûr les élèves تاعي قدها. سمحي لي مديرة، ان شاء الله يكونوا هكذا. بو. سمحوا لي خوفتكم، ما كنت نسرح في الكرسي برك. صحيت بقرون، وانت ابو عينه ورا نوضرك. هذا بوليفان meilleur élève عندي مديرة. ايوه بوليفان، واحد ما قدر يديها له. ايه انا هو بكل تواضع. قول والله والله راني نكذب انا. شوف يا واحد سمينة دايما تكذبني. ما تعندوش اسمينا. أستاذ معلش نسألك سؤال. لا لا خلاص، بوليفان لخص كلش. ما نعرف وش راح حاسب روحه هذاك الأستاذ، وقيل عنده غير واحد في الكلاسة. شفتوا كيفاه بهدلني قدام صحابي؟ أنا مستحيل نطلق روحي، مازال عندي الوقت ونوري لهم شكون أنا. لازم نداسرو بوليفان، بالك يشوف لينا الأستاذ. هي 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 كان كلاسي الأول نخلص لك عشاء قادر. ما تخافش. وشنو هذا؟ Bonjour. انت كيف تدخل؟ واش بك واش بك واش راك حاسب روحك؟ قول. هذاك كيفاش تعرف ويولي وحده. صح كي الحمير.